On va commencer, Inch'Allah, l'enregistrement. Donc, on va faire un petit exercice qui me un grand exercice. Donc, un petit exercice qui me donc sur les interfaces. Donc, les classes abstraites ou les interfaces. Donc, tu sais, tu fous, donc, l'application, tu vois, Inch'Allah, supposons que je dire par exemple application de gestion d'une école ou d'un centre de formation. ياك donc شوف معايا لي لونسي اول حاجه غنقرا لي لونسي لان un peu long. donc اول حاجه باش نزربوا شويه كاين هنا لا كلاس ستاجير. donc عندها الماتريكول لو نو برينون دات نيسونس. هاد دات نيسونس غنديروا من بعد قلنا اون سيونس على دات تايم مهمه. دونك دابا غير تبعوا معايا واخا ما تفهموش مزيان غندير حصه ديالها خاصه ليها. Donc, il y a le niveau, la branche, nombre d'heures d'absence, nombre d'absence, ou nombre d'avertissements. L'avertissement, comme vous savez, donc, par exemple, un avertissement, un conseil de discipline, par exemple, racheter. Donc, là, les employés, donc, les employés, donc, du centre, donc, qu'il y a membre d'administration et les formateurs. Donc, عندهم matricule, nom, prénom, date de naissance, date d'embauche, salaire ou heure supplémentaire. وعاد عندي les formateurs شنو عندهم spécialité ou le code d'emploi. Où chaque formateur est affecté à une salle. Donc, qui est identifiée comme suit. Donc, عندنا دابا la salle, c'est une classe. نقدروا نديروا méthode اخرى نديروها une structure. Donc, la solution اللي غنشوف معاكم درناها structure. غادي مزيان نشوفوا لي ستركتور في السي شارب لان ما هضرناش عليهم. هضرنا على لي كلاس نقدروا نهضروا حتى على لي ستركتور في السي شارب. دونك هنا ديرها كلاس ديرها ستركتور. دونك في هذه الحاله درنا ستركتور. دونك عندها لو نيميرو لو تيب وعندها لو نومبر دو شيز وعندها لو نومبر دو طابل. تري بيان. دونك لي كلاس شفنا دابا جوسكا ماتنون ستاجير امبلويي فورماتور وصال قلنا يا ديرها كلاس يا ديرها ستركتور. نورمالمون نتوما ديروها كلاس. هنا في هاد السوليسيون اللي غندير لكم غتكون ستركتور. بيان. من بعد قال لكم nous allons factoriser les attributs communs aux stagiaires et aux employés dans une classe personne. يعني تكون عندي واحد لا كلاس بيرسون تتيريتي منها شنو ستاجير وامبلويي في هذوك لي شون اللي كاينين هنا وكاينين هنا. كاينين في ستاجير وكاينين في امبلويي. تري بيان. وكاين لا كلاس فورماتور اي لا كلاس في دو لا كلاس امبلويي. دونك هنا شفتوا لاركتيكتور علاش التمرين شويه صعيب حيت في واحد لاركتيكتور. اول حاجه كاين عندنا لا كلاس بيرسون دونك فيها لا كلاس ستاجير او امبلويي فيها لا كلاس فورماتور. وعاد غنشوفوا من بعد كاين لانترفاس باقي ما وصلناش لانترفاس. دونك هنا réaliser l'ensemble des classes précédentes en choisissant pour chacun des attributs les types convenables, très bien, ainsi de suite. وهنا هي l'interface. Donc nous allons réaliser une interface ما اي سونتر. قلنا les interfaces غالبا تسميهم لكم باي. تبدا باي. Donc comportant les différentes méthodes à implémenter. Donc la méthode int calculer âge. Donc تعطيها date time la date courante. Par exemple la date courante غتكون هي شحال اليوم في الشهر par exemple je sais pas le 1 février 2021 وغتحسب لك الاج العمر. يعني تدير هاد لا دات كورونت تنقص منها باغ اكزومبل 2021 غتنقص منه لاني ديال لا نيسونس. دونك غادي نخدموا بدات تايم. دونك ما فهمتوهاش مزيان من بعد غنعاودوا نديروها كما قلنا. وغتكون عندي في هاد لانترفاس كالكول توتال سالير. دونك تتروتوني سالير توتال وعندها ان دوبل شنو هو هذا rémunération heure. شنو هي rémunération heure؟ قالنا cette méthode prend en paramètre la rémunération liée de rémunération heure par heure et donnera en retour le salaire total. شنو قال لك le salaire total؟ هو عطاك يعني تريتورني شنو return salaire plus هاد rémunération مضروب في النومبر d'heures supplémentaires. يعني je sais pas هذاك le formateur ولا هذيك دار دي زور سوبليمونتير دونك خصهم يضربوا لي في هذاك الغومبورسمون. حيت ملي غتمشي ان شاء الله سيبوزون فورماتور بروف راه تا هو تقدر تخدم فريلانس تقدر تخدم كونترا. دونك بروف تيتخلص بالساعه.
هذا كومبري. كاين اللي تيخلصوا جو سي با 50 درهم الساعه، 100 درهم الساعه، جو سي با 200 درهم الساعه، انسي دو سويت. دونك هنا ضروري خصك تعطيه شحال تيتخلص للساعه باش تضربها في النومبر ديال لي زور. تري بيان. وكاينه لا دونك سترينغ تو سترينغ. دونك هاد لا ميثود تو سترينغ حتى هي قلنا هادي داروها في الانترفاس اي سونتر. نورمالمون كنا نقدروا ما نعطيكمش سترينغ تو سترينغ وهاد بول ايكوالز. انا تنفضل انا ندير غير ريديفينيسيون، يعني ديرنيش اوفر رايد في لي كلاس في، لان قلنا هادو ديجا كاينين في لا كلاس ميغ اللي هي اوبجيكت تيريتو من كاع لي كلاس. قلنا ولكن هنا هو الي انتيليجون. هنا في لينونسي دارك تي مينيسكول ودارك او مينيسكول. يعني شنو يعني؟ هضر هو على دو فونكسيون اخرين من غير هذيك تو سترينغ اللي مولفين نديرو زعما وايكوالز اللي مولفين نديرو باو ماجيسكول، ولكن عندهم لو ميم رول. دونك دير دونك تو سترينغ وايكوالز، ومن بعد تغياليزي بيان سور لانترفاس اي سونتر امبليمونتي لي ميثود ديالها دون لي كلاس كوريسبوندونت. دونك ودير المين. دونك تيست هادشي في المين. دونك هنا غنحاولوا نشرح لكم هادشي كما قلنا في لا سوليسيون، ومن بعد غنعطيكم الوقت كما قلنا نتوما تصايبوا هادشي اللي شرحت. دونك il reste je crois un peu de temps. راه قدنا الوقت تكملوه اليوم. دونك باغ اكزومبل نبداو باول حاجه. شنو هي لا كلاس؟ لانترفاس اي سونتر. شوف معايا كيفاش نديفينيو ان انترفاس. دونك تنديرو شنو؟ ماشي كلاس، قلنا انترفاس تدير السميه ديالها اي سونتر. فتح اللامه وسد اللامه. هنا تدير قلنا غير لا ستركتور ديال لا فونكسيون ديالك، ما تديرش لو كور. قلنا بحال شي فونكسيون ابستراكت، لان لي زانترفاس فيهم شنو قلنا؟ فيهم لي فونكسيون كاملين ابستراكت سون كور. غير هي في الانترفاس حنا عارفينها ابستراكت، بلا ما دير هنا ابستراكت. ماشي بحال في لي كلاس عادي خصك تكتب لي ابستراكت انت. دونك هنا ما تحتاجش دير كاع تدير نيشان وما تدير لا بابليك لا والو، تدير غير انت كالكولي اج، تدير غير لو كور. شنو عندهم بارامتر دات تايم دات كورونت. دونك هذه لا فونكسيون الاولى بوان فيرغول. فونكسيون الثانيه دوبل كالكول سالير توتال. دوبل عندهم بارامتر ريمونيراسيون اور. وكاين سترينغ تو سترينغ. راه لاحظتوا شنو؟ دي مينيسكول وبول ايكوالز. هاد ايكوالز عندها سال اس، لان هاد ايكوالز قلنا نورمالمون تتقارن، غتقارن ليا دو سال كما قلنا. نورمالمون هادي اول ايطاب خصك دير هي تكريي لانترفاس. اسكو زا كومبري؟ دونك جو كخوا هادي راه باينه. دونك من لينونسي كما شفتوا هادشي ما درنا والو هنا، غير هادشي اللي كاين في لينونسي كوبيناه. شدينا هادي كوبيناها، كوبينا هادي، كوبينا هادي وكوبينا هادي، كوبي كولي، ما درنا والو. دابا من بعد عاد يبدا الخدمه. لا بغيت امبليمونتي. دونك لاركتيكتور شنو هي الكلاس اللي غنتبعوها اللي تتامبليمونتي اي سونتر؟ هي لا كلاس بيرسون قلنا ياك، لا كلاس مير بيرسون. دونك غنمشي لبيرسون. ها لاحظتوا بيرسون درنا دو بوان اي سونتر، يعني تتامبليمونتي اي سونتر. دونك هنا لي شون اللي كاينين في بيرسون قلنا هما اللي كاينين في ستاجير وفي امبلوي. هذوك لي شون كومان شنو هما؟ هما الماتريكول سترينغ، لو نون، لو برينون، وقلنا دات نيسونس تيب ديالها دات تايم، بريفي دات تايم. دونك هاد لو تيب دات تايم دابا غير تبعو. من بعد غندير لي حصه كما قلنا بوحدو باش نهضروا عليه بالديتاي ان شاء الله. تيتحط بزاف في الوطني، لاحظتوا هذا محطوط في هاد لي نونسي، تيتحط في الوطني بزاف وحتى في لي زو اف ام في لي كونترول بيان سور. دابا هادي مزيان. دونك شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه كونستركتور قلنا باغ ديفو هادشي بلا ما نعاودو، تكون عنده نفس السميه ديال لا كلاس بيرسون انسي دو سويت. كونستركتور بارامتريك شحال عندي من الشون هنا؟ 4. خصني ندير هنا 4 سترينغ نون ماتريكول باردون سترينغ نون سترينغ برينون. هنا دات تايم دي، هادي دو تيب دات تايم. ونفس حاجه تدير 10 بوان ماتريكول ايكال. هادو راكم عارفين كونستركتور بارامتريك. لي بروبريتي هنا ثقيله شويه، خصك دير لان كلهم بريفيت، يعني كلهم خصك دير لهم لي بروبريتي ديالهم، الجيت والسيت. دونك هادي جو كخوا باينه. دات تايم حتى هي تدير ليها هاد لو تيب ديالها، تدير لي البروبريتي ديالو. بيان. دابا هنا المعقول. دابا هاد كالكول اج. دونك شنو درنا؟ دونك بابليك فيرتوال انت كالكول اج. دونك دات تايم دات كورونت. دونك هنا هادي قلنا هادي ما تعرفوش الصيبه. دونك هاد كالكول اج بعدا في دايرينها لاحظتوا هاي كاين هنا.
في الانترفاس. دونك هنا خصنا، ولكن هنا كاينه بلا كور. هنا شنو خصنا نديرو ليها قلنا؟ دونك فين هنا هنا ياك. دونك هنا شنو خصنا نديرو ليها؟ خصنا نديرو لو كور ديالها. دونك درناها فيرتوال. علاش تنديروها فيرتوال؟ راه بغيتي تعاود ترو ديفينيها في لا كلاس في، ولكن ما نحتاجوش رو ديفينيها في لا كلاس في. دونك تقدر ديرها غير اوفر رايد ولا فيرتوال، ماشي مشكل. دونك هذه واخا ما تفهموش مزيان كيفاش نديرو كالكولو ان اج. عندي تنديرو انت اج واحد لونتي، تندير اج ايكال دات تايم بوان ناو بوان يير موان 10 بوان دات نيسونس بوان يير. دونك شنو هي هاد دات نيسونس بوان يير؟ شنو هي دات نيس هادي؟ هو هاد لو شون ديالي هذا. دابا دات نيس راه شنو واقيلا في بايثون بحال هادي، درت لكم دات تايم في بايثون. راه بغيتي اليير تدير بوان يير. دونك هادي لان باغي نحسب لاج تدير غير بوان يير. وراه بغيتي العام الحالي، العام اكطويل، كاين واحد لا فونكسيون هي دات تايم بوان ناو بوان يير. راه بحال في بايثون، شنو حتى في بايثون. دونك تدير دات تايم بوان ناو بوان يير، هذه تعطيك العام الحالي. بحال اش ندير 2021 ناقص العام ديال دات نيسونس اللي عاطيني، ومن بعد تندير ريتورن هذيك لاج. ولكن هنا كاين واحد البروبليم صراحه، هاد السوليسيون فيه واحد ليرور. نورمالمون مزيان اللي شفتو هادي درنا دات تايم بوان ناو بوان يير، ولكن هو راه ما قالكش دير دات تايم بوان ناو بوان يير. قال لك دير هاد لا دات كورونت، هاد لا دات اللي عطاك الشيا. قال لك هاد لا دات اللي عطاك اون بارامتر هي اللي تاخذ ليير ديالها وتنقص منه ليير ديال النيسونس. دونك نورمالمون هنا خصني ما نديرش دات تايم بوان ناو بوان يير، خصني ندير غير دات كورونت بوان يير ناقص 10 بوان دات نيسونس بوان يير، على حساب تبعنا لي لونسي. ولكن هاد السوليسيون اللي هنا راه احسن. نورمالمون خصنا نديرو هاد كالكولي اج. دونك عندي هاد لا فونكسيون تعطيني اني اكطويل. دونك خدي مع هاد لا فونكسيون بلا ما نعطيه اون بارامتر دات كورونت. وما دي غومارك. من بعد شنو قلنا؟ كالكول سالير توتال. دونك هنا شنو تلاحظوا؟ درنا ريتيرن زيرو. نورمالمون هنا نقدروا نديروا ابستراكت. كاين دو ميثود. علاش دار ريتيرن زيرو؟ لان غنعاودوا ريديفينيوها في لا كلاس في لا كلاس امبلوي. دونك هذه نورمالمون تعاود تريديفينيها. نورمالمون محسن تديروها دار هنا ابستراكت ودير لها بوان فيرغول، حيت راه درتي ابستراكت بلا ما دير هاد لو كور. دونك هنا لا ميثود الثانيه هي ديرها فيرتويال، ولكن راه درتي فيرتويال ما درتيش ابستراكت، ضروري خصك ديرها تتريتورني شي حاجه دوبل. دونك انت بحال تقول لي راه باقا خاويه تدير ريتورن زيرو الوسط. دونك عقلوا على هذه. دونك هذه مزيان تعرفوها. دونك نفس الحاجه. دونك هنا تو سترينغ هنا ريتورنينا نول. علاش ريتورنينا؟ نورمالمون كاين دو ميثود. تقدر تريتورني نول كيما مولفين حنا شنديرو تريتورنيو شنو؟ تريتورنيو هاد لي شون كاملين اللي عندي، عاد في لا كلاس في تناجوتيو ليها لي شون اللي زايدين. دونك هنا الميثود الثاني هو هنا بحال دابا خلى هاد لا سوليسيون هنا دار ريتورن نول شنو هي؟ بحالها فيد، خلاها فيد حتى هي ديفينيها في لا كلاس في. ونفس الحاجه ايكوالز دار لها ريتورن فولس لان غير ريتورن ليها غير ريديفينيها في لا كلاس في. دونك تبعوا معايا. دونك دابا حنا درنا لا كلاس بيرسون. دونك لا كلاس بيرسون اهم حاجه صراحه فيها شنو هي تكالكولي اج، ودرنا فيها لي شون، ودرنا فيها لي كونستركتور. هادو هما المهمين. وهنا هاد لي دو فونكسيون، هاد لي 3 فونكسيون خليناهم خاويين. كالكولي توتال سالير تو سترينغ و ايكوالز. دونك دابا شنو هما لي كلاس اللي تيريتيو من بيرسون على حساب لي نونسي؟ شنو قلنا؟ كاين عندها ستاجير و امبلوي. دونك كنمشيو باغ اكزومبل نبداو بستاجير. دونك غنمشيو للستاجير. دونك ستاجير تتيريتي مناش؟ من بيرسون. دونك شنو عندها؟ زايد ليها شنو؟ زايد ليها سي ان نيفو البرونش. وهنايا شنو قلنا؟ الاور ديال النومبر ديال لابسونس ياك. وشنو اخر؟ والنومبر ديال لافيرتيسمون. تري بيان. دونك النومبر ديال لي زور ديال لي زابسونس والنومبر ديال لافيرتيسمون. دونك نتوما عارفين راكم حافظين دابا هاد لي شون اللي تكونوا زايدين. السي ان كنا دايرينها في بيرسون ولا ما كناش دايرينها؟ لا ما كانش السي ان. تري بيان. دونك خصنا نديروها هنا. تري بيان. دونك كونستركتور بار ديفو تدير فيه كاع لي شون.
تري بيان. دونك كاع لي شون وتدير دو بوان باز، تدير هذوك لي شون اللي زايدين اللي كاينين في لا كلاس ميغ. شحال 4 لا كونستركتور ديال لا كلاس ميغ بيرسون شحال فيه؟ 1 2 3 4. تري بيان صافي الشباب متبعين معايا مزيان. هادشي اللي عارفينه نورمالمون بلا نبقى نعاودو. هادوك اللي زايدين لي شون اللي زايدين السيان والنيفو هادو هما اللي تديروا لهم ليغاليتي. دونك راح تشوفوا ليكزارسيس طويل صراحه ما ساهلش. دونك بيان سور لي بروبريتي ديال السيان ديال النيفو ديال لا برونش وديال الاور نومبر ديال لي زور دابسونس وديال النومبر ديال شنو قلنا ديال لافيرتيسمون ياك. تري بيان. هنا كالكول اج عاوتاني دار اوفر رايد عاود رو ديفينا. هادي ما خصهاش نورمالمون بلا ما ترو ديفينا. علاش بلا ما ترو ديفينا هادي؟ لان ما بدلناش، عندها نفس ديفينيسيون. نورمالمون هادي غير اعاده، راه صحيحه ولكن غير اعاده لان تتنزل من لا كلاس. مي عقلتوا على هادي في رو ديفينا. ها هي بيرسون، ها هي فهمتوا ولا لا؟ ها هي. علاش نعاود رو ديفينا؟ بويسكو هي عندها نفس الكود. هادي دابا غير اعاده، ما خاطئاش ولكن اون بوين دو في اورغانيزاسيون ناقصه ماشي مشكل. ولكن هنا تو سترينغ عاودنا رو ديفينها. علاش؟ حيت هنا في لا كلاس لان كاينين دي شون زايدين. دونك هنا ريتيرن لا ماتريكول ودار لو نون ودار البرينون باغ اكزومبل سي ان لو نيفو البرونش والاور ديال لابسونس والنومبر دافيرتيسمون. شكون يقول لها ليرور اللي كاين هنا؟ واحد ليرور ما قاداش مزيانات. هاد تو سترينغ راح تدير تروتوني غير هاد لي شون، غير هاد لي شون. هذا الدري جو غالبا يكون عاد تيقرا عندي ولا شي حاجه. حيت السوليسيون فيها بزاف لي نواقص. حيت نورمالمون شنو خصو يدير؟ حيت راه كاين لي شون ديال لا كلاس ميغ نسيتو. نورمالمون واش خصو يدير دابا؟ هنا راه خطا في هاد بيرسون. هنا كان هادي شو دار؟ هنا دار ريتورن نول. ما كانش يدير ريتورن نول. هنا اش خصو يدير؟ خصو يروتورني هاد لي شون كاملين، الماتريكول والنون والبرينون والدات نيسونس، باش ملي يجي هنا في ستاجير يدير باس بوين تو سترينغ. هادشي اللي درنا، يدير باس بوين تو سترينغ ويزيد عليه هادوك لي شون اللي زايدين. فهمتوا ولا لا؟ دونك هادي راه كاين صراحه بروف راه صح لكم هادي، انا صحت لكم هادي، غنقص لكم شويه النقط لان ما خطا. بيان. دونك هادي هي لا كلاس ستاجير. دونك عقلوا باش هادشي تعاودوا غدا. غادي نجيو الحصه ديال غدا غادي بحال هاد ليكزارسيس كله غتصايبوه ليا نتوما ا ديستونس، والجروب الاخر غيجي هنا ان شاء الله يخدموا قدامي باش نتاكد بلي هادشي فهمتوه مزيان. شنو بقى لنا؟ دونك لنا ستاجير شنو كاين؟ عندنا امبلوي. غنشوفوا امبلوي شنو فيها. دونك امبلوي تتيريتي حتى هي من بيرسون. قلنا شنو زيد عندها؟ دونك دات امبلوا تيب ديالها دات تايم، يعني فوقاش خدموه، وعنده الصالير وعنده الاور سيبليمونتير، يعني شحال دار ديال لي زور سيبليمونتير. بيان سور كونستركتور بار ديفو. لاحظتوا هنا ما دارش دو بوان باز. نحسبها لي صحيحه. علاش؟ حيت هذاك كونستركتور بار ديفو ديال لا كلاس ميغ ما فيهش شي نومبر ستاج، نومبر شي حاجه بليس ما فيه والو خاوي. يعني واخا ما يديرش دو بوان باز راه اصلا ما غينزل والو. دونك هذه ماشي مشكل ما يديرش دو بوان باز. تري بيان. هنا كونستركتور بارامتريك راكم عارفينه، تديروه في كاع لي بارامتر وتتزيدوا هنا دو بوان باس. هنا تتزيدوا غير لي بارامتر اللي زايدين، دات امبلوا الحمد لله شكون لا الصالير والاور سيبليمونتير. هنا لي بروبريتي ديال لي شون اللي زايدين الحمد لله شكون هذه حتى هي. دونك هنا بحال ما فهمش مزيان. علاش عاودتي دابا تكالكول اج؟ هي ديجا درتيها في بيرسون ونفسها راه كانت واحد لا فونكسيون عندها نفس الديفينيسيون. علاش تضيع الوقت تعاودها؟ ولكن هي صحيحه راه ما خطاش، ماشي خطا ولكن بحال تضيع في الوقت. هنا كالكول سالير. دابا هنا كالكول سالير توتال سالير اش غيكون يساوي دابا هنا؟ دونك هذه ما كايناش عند ستاجير لان ستاجير ما عندوش سالير. لاحظتوا ما درناش هاد لا فونكسيون
عند ستاجير. دونك بيان، دونك كالكول سالير، دونك عطيناه دوبل يعني الغومبورسمون باغ اور، وراه جيتو لينونسي قال لك خصك تروتورني شنو؟ السالير زائد الريمونيراسيون اوغير مضروبه فاش؟ النومبر دور. النومبر دور هو سميناه هنا اش اس، هو هذا. دونك هادي منين جبناها؟ راه من لينونسي. شنو هو لينونسي؟ ها هي كوبي كولي، راه ما تزيدوش شي حاجه من راسكم. دونك كوبي كولي من لينونسي. بيان. من بعد تو سترينغ نفس ليرور. شنو دار هنا؟ دار غير هذوك لي شون اللي زايدين، لاحظتوه؟ نو شو خصو يدير؟ هذوك لي شون اللي نزلوا، دونك خصو يكون مديكلاري باز تو سترينغ الفوق، ويدير هنا شنو؟ باز بوان تو سترينغ بلس. دونك هادي قادوها ان شاء الله من غدا غتصايبوا هادشي، ولا اليوم صايبوا في العشيه. هاد لي زيرو اللي كاينين هنا خصكم تقادوهم. تري بيان. دونك سالينا امبلوي، باقي لنا واحد لا كلاس. دونك قلنا شنو؟ دونك كاين فورماتور. فورماتور تتيريتي مناش من امبلوي. دونك غنجيو هنا فورماتور، ولكن قبل من فورماتور كاين واحد لا غومارك. نورمالمون خصنا ندير كاينه لا كلاس سال، خصك ديكلاري واحد لا كلاس سال حتى هي عندها الكونستركتور ديالها وعندها هاد لي شون، النيميرو دو لا سال والتيب والنومبر ديال لي شيز والنومبر ديال لي طابل. ولكن هنا لاحظتوا بغيت نوريكم الطريقه الثانيه نيت مزيانه، هي لي ستركتور. دونك لي ستركتور اللي عقلتوا عليهم ديال لالغو قلنا في بايثون ما كاينينش. شنو هو ليكيفالون ديال لي ستركتور في بايثون؟ شكون اللي يفكرني شنو هي؟ هي ديكسيونير، هو اقرب حاجه. اذا كومبري. دونك اقرب حاجه في لي ستركتور في بايثون هي ديكسيونير، ولكن في السي شارب كاينه، في السي وفي السي شارب كاين لي ستركتور. وكيفاش ديكلاري ستركتور؟ بحال دابا هنا في قبل المين، قبل كلاس بروغرام، ماشي عقلوا قبل كلاس بروغرام تنديكلاري ولا ستركتور ديالي سال عندها هاد لي شون، ومن بعد لا سال تولي عندي بحال ان تيب، نقدر نكري واحد لوبجي اس دو تيب سال. دونك هذه ميثود هي ما تديرش ايكالا نيو، لا ما ديرها، لان هذه ماشي كلاس. ايكالا نيو كو ديكلاريت هاد كلاس، هاد سال كو ديكلاريتها كلاس. مزيان تعرفوا هاد لا ميثود الثانيه. نتوما ملي تخدموا في الدار بغيتو تصايبوها كلاس، بغيتو ديروها ستركتور اللي بغيتو. تخي بيان. دابا علاش انا درت هذه الاولى؟ لان قال لك ان فورماتور عنده اون سال، يعني فورماتور في لي شون ديالو عنده سال فين تيقري. ها راه تلاحظوا ملي نمشي للفورماتور تتيريتي من امبلوي، قلنا لاحظتوا شنو عنده بابليك سال اس، عنده واحد لو شون اس دو تيب سال. دونك تخي بيان. دونك من بعد عنده شنو اخر زايد؟ عنده لا سبيسياليتي، وعنده قلنا شنو هي هادي؟ سي او تي. شنو هي؟ رجعوا لينونسي. دونك كلاس فورماتور. دونك باش زايده قلنا كلاس فورماتور. نشوف في لينونسي. سبيسياليتي شنو هي هادي؟ الكود امبلوا، كود امبلوا دو طون. علاش هو سما سي او تي، كود امبلوا دو طون. تري بيان. دونك هنا الكونستركتور باغ ديفو كما العاده قلنا واخا ما يديرش دو بوان باز، لان كونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس ميغ ما فيه والو الوسط. شنو هي لا كلاس ميغ؟ امبلوي خاوي ما فيه والو، او يعني ماشي مشكل بلا ما يدير دو بوان باز، هي ما فيهاش مشكل. بارامتريك مع نزرب، لان باش نزربوا شويه تدير هذيك لي شون اللي زايدين ولي بروبريتي. هنا اش قلنا لكم عارفين دابا هذه اعاده تضيع في الوقت دابا، حيت هذه كالكول اج ديكلارا علاش يبقى يعاود. دونك هذا ما فهمش مزيان تيعاود كل مره ريديفيني لا فونكسيون كالكول اج. دونك بابليك اوفر رايد دوبل كالكول توتال سالير. هنا ديال الفورماتور شنو هو السالير ديالو؟ دونك هنا نفس الحاجه بحال دابا هذه، باش تعرفوا ان ما فهمش مزيان. دابا نورمالمون هاد لا فونكسيون واش خصك ترو ديفينيها؟ راه نفس الكود ديالها سالير زائد ريمونيراسيون مضروبه، راه درناها في لا كلاس ميغ. رجعوا الامبلوي.
هاي امبلوي احنا درناها صافي. بويسكو درتيها راه تتنزل لا كلاس في، علاش تعاود تروديفينيها؟ راه تضيع في الوقت. دركا الاستاذ ينقص لك النقط، يقول هذا ما فهمش مزيان، ما فهمش لا نوسيون ديال لي ريطاج لي فونكسيون تينزلوا، ولا مره تعاود يديفيني لا فونكسيون. دونك هذه ما ديروهاش ليا ان شاء الله ملي تجاوبوا. هنا اوفر رايت تو سترينغ لا، لان زادوا دي شون جداد، وقلنا كالعاده تكون دير باس بوان تو سترينغ تكون ريديفيني تو سترينغ، ودير باس بوان تو سترينغ وتزيد على لي شون اللي زايدين، باش تو سترينغ تافيشي لي شون كاملين، ما تافيشيش بحال هذا غير هذوك لي 3 شون. دابا تافيشي هذا على لي 3 شون اللي كاينين هنا. دونك لا ماتريكول هنا نشوفوا ماتريكول لو نون لو برينون دات نيسونس. هنا هنا واش انا تيعاود يكتبهم كاملين تيضيع الوقت. كون كان دار باس بوان تو سترينغ احسن. فهمتوا واش يدير هنا؟ تيعاود يكتبهم كاملين بالدي كبيره بلي بروبريتي لان بريفيت. دونك هنا لو سالير لا سبيسياليتي تري بيان لو نيميرو دو لا سال. هنا اللي بغيت نوريكم لاحظتوا هادي دابا النيميرو دو لا سال كيفاش درنا ليه لو شون اللي تيب سا سميتو اس، تنديرو اس بوان نيميرو لان لا سال عقلتو دونك بروغرام بوان سي اس. لا سال شو سميت لو شون؟ كاين نيميرو كاين تيب وكاين نومبر شيز وكاين نومبر ديال اش ديال لي طابل. دونك ملي غتمشي دابا هنا بغيت افيشي النيميرو تدير اس بوان نيميرو بحال في الالغوريثميك. عقلتو راه كان عندي واحد الفاريابل ستركتور شنو ندير اس بوان. دونك تدير اس بوان نيميرو لا تاي لو تيب باغ اس بوان تيب اس بوان نومبر شيز و اس بوان نومبر طابل. دونك هذه هي اللي زايده عندكم هنا مزيانه. دونك تدير سميت اس بوان حتى في لي ستركتور. وبيان سور راه هادو درناهم بوبليك، راه ما عطاكش ايرور لان ماشي ديكلارينا لاحظتو في البروغرام شنو مديكلاري هاد الشون بوبليك ما عنديش مشكل. دونك تري بيان ايكوالز. هنا دابا ردي فينا ايكوالز. دابا دو فورماتور قال لك باغ اكزومبل سون ايغو، راه كان عندهم بلوتو نفس لا هنا خطا. دابا دونك هاد الدري خطا اللي صايب هاد لا سوليسيون كاين ايرور. نورمالمون ايكوالز دابا انت في اين كلاس؟ دابا هنا اين كلاس؟ شنو هاد لا كلاس؟ فورماتور. دابا انت باغي تقارن فورماتور مع اش غتقارنو؟ ماش خصك تقارن فورماتور، غتقارنو مع فورماتور. تتقارن ما تقارنش فورماتور مع سال، فورماتور تقارن مع فورماتور. دونك هو هنا خطا. دونك هنا شنو خصو يدير؟ خصو يدير باغ اكزومبل فورماتور اف باغ اكزومبل ou deux formateurs par exemple ils sont égaux s'ils ont le même je sais pas le même. هنا ما واضحاش مزيان. فهمتوا ولا لا؟ علاش قلت لكم هذيك لا سوليسيون هذيك لا كيسيون ما واضحاش مزيان في. دونك نورمالمون دو فورماتور سون ايغو s'ils ont la même matricule تروتورني. تقدر دير واحد الطريقه اخرى هي شناهي؟ دير بحال كيما دار هنا، تتقارن شي قارن هنا النومبر ديال لي طابل ياك والنومبر ديال اش والتيب ديال لا سال. يعني هو شنو باغي يقارن دو سال سون ايغو، واحد دو سال باش يكونوا ايغو شنو خصو يكون عندهم باغ اكزومبل نفس النومبر طابل ونفس التيب. هادشي اللي قالوا. ولكن باش دير هاد لا فونكسيون ايكوالز فيه خصها تكون مديفينيه في كلاس سال. باش دير الطريقه خصك هنا ما ديرش ما خصكش دير لي انا ستركتور. دابا هنا خصك دير لي سال تيب ديالها كلاس، دير لي كلاس ودير لي هذيك ايكوال تمشي ديرها فين؟ ديرها في ديك لا كلاس سال. فهمتوا ولا لا؟ دونك هذه هنا دونك هاد الكيسيون باش تكون صحيحه 100% خصكم ديروا هنا كلاس. دونك ما عندنا باش نسالو لان تقريبا سال الوقت. لاحظتوا ليكزارسيس نص ساعه وحنا فيه طويل بزاف. دونك غنمشيو دابا للبروغرام. دونك هنا بروغرام بوان سي اس. بروغرام صافي ساهل غتبداو ديكلاريو غير لي زوبجي ديالكم. دونك ديكلارا هنا باغ اكزومبل بيرسون امبلويي فورماتور. ديكلارا فورماتور واحد اخر دونك دو فورماتور بيان. وهنا رايت لاين دونك اونتري لو نون
بي بوان نون. دونك نقرا لي زانفورماسيون ديال لا بيرسون، نقرا لي زانفورماسيون ديال دونك قلنا شنو هي ديال لومبلويي، لي زانفورماسيون ديال البيرسون ديال الفورماتور باردون. هنا تيستا لي فونكسيون باغ اكزومبل كالكولي سالير توتال سالير. دونك عطينا باغ اكزومبل واحد الطو ديال ريمونيراسيون affiché par exemple le salaire calculé ainsi de suite. هنا شنو دونك هنا دونك في لا ميثود اللي دار شنو دار لاحظتوا ايكوالز كيف بالطريقه اللي دار هو. دونك قارن اف فورماتور اف بوان ايكوالز وعطاه هنا شنو اف 2 بوان اس. دونك الطريقه اللي دار صراحه مزيانه. دونك تبعوا معايا شنو فكر هو. دونك هنا فورماتور اف بغى يقارنوا مع فورماتور 2 اف 2 شنو عطاه هنا؟ ما عطاش اف 2 عطاه شنو؟ عطاه الصال ديال اف 2. فهمتوا ولا لا؟ دابا دار الطريقه صراحه ولات هاد لا ميثود اللي دار لوجيك. دونك هاد لا ميثود اللي قلنا قبيله ايرور ولات لوجيك. دونك رجعنا للفورماتور حيت غيقارن لي هذيك لاصال اللي عطيناه مع الصال النومبر ديال لي طابل ديالها والتيب ديالها مع الصال ديال هذاك الفورماتور اللي عيط ليه مع هاد اف. دونك راه كانت ترو صافي دير راه سون ايغو سينون. دونك بهاد الطريقه راه جو كخوا صحيحه نعتبروها صحيحه. دونك اكزرسيس صراحه طويل بزاف باش نعرفكم واش فهمتوا ولا لا غدا ان شاء الله. دونك عشيه نتوما ا ديستونس غتخدموا اليوم في الدار والدراري اللي تسمعوني دابا ا ديستونس غدا بريزونسيال. غادي الخدمه ديالنا هي نحاولوا نديروا بريزونسيال نديروا هاد ليكزرسيس كامل ان شاء الله. دونك غادي نحبس هنايا التسجيل.